تاني حاجه، يا طارق انت مدرب صح؟ تقريبا. لما يكون عندك في مدرب واخد 5 بطولات في موسم واحد يتقال عليه مدرب ايه؟ مدرب كويس طبعا. مش كده؟ طبعا. لما يطلع واحد اصلا شغال في التدريب ومش عايز اقول ايه السي في بتاعه في التدريب، ويهاجم الراجل ده يقول لك ما عندوش فكره، وهو كل شغلته او كل اللي هو عايزه في كل وقت انه يطلع يهاجم في النادي الاهلي ولاعيبه النادي الاهلي ومدرب النادي الاهلي. احنا مالنا بقى بالكلام ده بقى؟ ما انا بقول لك انا متغاظ من ساعتها. لا بس انا عايز ارد على كابتن اكرام في النقطه دي يعني. اتفضل. طبعا اكمل بس وبعدين نرد. طب خليه كمل اكمل بس خلاص. انا عايز اشوف رايه ايه بعد مباراه الاهلي والمصري في الدوري. انا مش عارف اتكلم على مين ومش عايز اعرف. مش مهم. مش عايز اعرف. بس انا بقول لك انا جوايا كان شويه يعني مش يعني بص هقول لحضرتك متضايق جدا. هقول لحضرتك حاجه منه. احنا اختلفنا بعض الشيء مع كولر واتكلمنا على كولر، لكن اختلف معاه. الان انا بقول لك اهو بالفم المليان بعد تجربه الراجل مع النادي الاهلي والفتره الزمنيه اللي قعدها مع النادي الاهلي، كولر مدير فني قدير. يا مهيب اختلف معايا على قول ده مدرب مش كويس، قول انه بيخطئ، قول ان لكن ما تجيش تقول لي لا ده مدرب فاشل ما ينفعش. لا مش فاشل، وبقولها لك دايما عشان انت استاذ. لا بجد والله انت استاذ لان انت تاريخك كبير جدا يعني. سيبك من التاريخ خلاص بقى، خلينا في الجغرافيا دلوقتي. وتحليلك كمان وكلامك بيكون مهم جدا. اللي هو دلوقتي بيلاعب لعيبه دي حقيقه في النادي الاهلي اللي هو ما كانش بيسمعوا لحد. يعني انا وانت لما اثرنا الاسبوع اللي فات القضيه بتاعت احمد عبد القادر، واخد بالك؟ فانا عايز اقول للناس البلده وللبليد تحديدا ان احنا كلامنا ملوش اي اهداف غير اللي هو الصالح العام. انما البليد عشان ان هو واخد على التطبيل وعايز يطبل ما يقدرش يقول لحد يلعب ولا ما يلعبش، واخد بالك؟ انما احنا نقول ليه لعبنا كوره، دربنا كوره، بنحلل كوره، انما هو للاسف بيطبل بس. فاحنا لما نقول قضيه زي بتاعت احمد عبد القادر ده نحييه، ولو ما كناش اتكلمنا عليه والله ما كنت هتشوفه لاخر الموسم، كان هيتجمد. بس احنا عشان بنراعي ربنا في كلامنا وموهبه في الاخر. كنت حابب ان كابتن دودار زي ما بيجيب كل النقاط على النادي الاهلي كان يتكلم على جمهور نادي الزمالك النهارده اللي شتم او تلفظ بالفاظ ضد لعيب عقده خلص وراح نادي بيراميدز زي سيف جعفر او يوسف اسامه. طب انا اقول ليه؟ دي حاجه لا مش كويسه اقولها ليه؟ لا ما هو النادي الاهلي احنا ما عندناش وقت. لا يا كابتن، لا احنا قعدنا هنا مره طبعا. لا قعدنا هنا وانا قلت لك ساعتها ما تقيمش الجمهور دلوقتي علشان جمهور الزمالك هو اللي عمل كده. انت ما اتكلمتش. لا طب خلاص ما انت اتكلمت على جمهور النادي الاهلي قبل كده وقلت ازاي مش عارف يشتم شيكابالا. انا قلت بعض من جمهور النادي الاهلي، استحاله اقول جمهور النادي الاهلي كله. بعض ليه ما علقتش على بعض جمهور نادي الزمالك؟ لان دي حاجه مش كويسه مش عايز ابرزها، غلط طبعا. ما انت برزتها على جمهور النادي الاهلي. كانت مشكله كبيره. هو بيحب يبرز على حسين الشحات مش على النادي الاهلي. ايوه كان كلامنا على حسين الشحات، كان كلامنا على في وقتها شيكابالا. ايه يعني حسين الشحات زيه زي سيف لعيب؟ لا طبعا غلط. ازاي؟ ما هو غلط. ما هو ده اللي كان بقول لك غلط. كنت اتمنى ان انت زي ما بتبرز. والله بصوا يا جماعه بغض النظر غلط. طب ما اتكلمش عليه ليه؟ ده غلط وده غلط، واحنا بجد بنتمنى ان احنا نبتدي نشوف مدرجات بجد يعني مفيش شك يا كابتن في الكلام ده خاليه من الخروج